قال ابو صقر دام عيسى يله فوق خدي شارد البال من كثر الهموم والضغوطات. بكم حنين كم وجع وكم مصايب بتبدين كل ما قلت ارتاح جات الجراحات. مغترب كأننا في سجن وعداي ضدي حالتي كل ساعة ضيقها 10 مرات. شيله كتب كلماتها الشاعر القدير أبو صقر عبد ربه الحداد من أهالي وادي الحار هجرة حسن سلمان. والشيلة مرسلة من المملكة العربية السعودة إلى جميع الأهل والأقرباء تحكي وتعبر بما فيها من أداء سالم عوض هندسة وإخراج الأستاذ هشام الكوماني. مع تحيات تسجيلات الكوماني. قال ابو صقر دام عيسى يله فوق خدي شارد البال من كثر الهموم والضغوطات. كم حنين كم وجع وكم مصايب بتبدي كل ما كنت برتاح جات الجراحات. بعد يا مرسالي بلغ حروفي ودستي وصل اقوالي موزونه بلحني والاصوات. اول الشيء سلم لي على ابي وجدي هم سلا خاطري هم اللي يديروا المهنات. واللي جدي علي حبه سكن وسط كبدي راسي مالي ومعلقي بكل الصعوبات. والدي والدي يا دم ساكن واردي انت صمام بوصل وانت للقلب نبضات. امي الغالية اهدي عرفها عطر الوردي من الاجواد اعزى الامهات الواليات. جدي احمد نظر عيني وطبي وحيدي تاج راسي ومعلاقي مدى كل صعاب. ما حدا بالشيم والمعرفة مثل جدي الصفات الحميدة كلهن لهم ضيعات. واخوتي رزح ظهري فيه جمع وتحدي افتخر باخواتي والكل لهنا الاشارات. واهدي اخوالي يا الاحرار سلامي وودي واهدي اقوى سلامي للجميع والتحيات. الكرم هو سلاح الخالق غادي فيكم الفخر يا اخوالي على مر الاوقات. لان الاخوال رزح الظهر وقت التحدي ما حدا مثل اخوالي لوقت الحروبات. انت يا خالي مثلتني بفهم لي بسطي انت رزحي بوقت الحرب لو جات غارات. وابن خالي رافي كدرب في كل وادي مو عيان رزحي ظهري بالحرب والحصارات. بلغ اهلي سلامي يا رسولي وعدي واصدقائي واحبابي والاعمام بالذات. والاعمامي الاحرار لو جاعي بعدي ما قدرت احتفل بالروح ولا العافيه جات. كلهم زاد عن الاوضاع من
الآن على بعد